commande ديال بصح. المقاول الذاتي راه عندها ال site ديالها الدراري، ساهله، دير اريد ان اصبح مقاول ذاتي في جوجل راه غطلع لك. ديما مغرب، وان شاء الله غنربحوا الكاميرون. ترى غنتسطاو ولا ما ربحناش، اسمح لينا استاذي، تحياتي لك. السلام عليكم الدراري، بعد غياب طويل فيديو جديد. الفيديو ديالنا غيكون خفيف ظريف، غنباسي معكم الليانه الدراري ديال ال parrainage، الدراري اللي غيخدموا، وغندويو على اللعيبات والوراق وداكشي كاع اللي غيخصك. donc خليك حتى الاخر، دير j'aime، abonner. ان وصلنا ل 4900 وشي 62 تقريبا abonnés، دابا خصني نوصل ل 5000 الدراري. donc فهمتيني، الله يرضي عليك اولدي، تفرج شي الاخر، استفدتي، دير الحياة ديالك، دير شي commentaire. هذا ما كان الدراري، خليكم معنا. غياب طويل تقريبا شي 15 يوم، كنت مريض ما بقيتش خدمت، والحياة ديالي كانت شوية ملخبطه، وال Coupe d'Afrique، الماتشات، العيبات. ومن هنا كنقولوا للمنتخب الوطني ان شاء الله بالتلاعبين مع الكاميرون نديروا شي نتيجه. دابا عندنا واحد la commande شوف ناخذوها من رياض، من ايفود. قلت لكم رياض، سيروا السادي وغادي نمشيو باش تقريبا لجهة المدينة الى طريق جديده، نمشيو ناخذوها من تما. الدراري غندوي لكم على lien ديال ال parrainage، شنو هما الوراق اللي خاصينك وكيفاش ال plan ديال Glovo، فهمتي الدراري اللي دخلوا جداد واللعيبات باش نجاوبوهم على الفيلم. يلا خليكم معنا الدراري، نمشيو ناخذوا la commande ومنها غاديين وداويين. عرفتي باقي الرواح باقي فيه. بطاطا موسكا ليمونادا ب 60 ريال، ليمون قال لك مزيان الحياة ديالك، فهمتيني. فهمني السعيد، غادي ندورو غادي ندورو لهذا المنزل. سير يلا انت الاولى والسعيد، سير الحاج بشوية على الواحد. لا غادي نكونوا زوينين، نجيو غنوقفو هنا. شحال ديال الصبر. يعني من بين الحوايج الخايبين في هاد الخدمة هادي هو انك الا مشيتي لشي restaurant تلاقيتي مع شي بحال مع الجوج وقيت الغدا وداك الشيء راه مشكل اصاحبي. عرفتي شحال بقيت كنتسنى، وفي الاخر ما ندخلش عند الدري قال لي la commande راه باقا معطلة بزاف، صافي وحيدتها، ما يمكنش نبقى نتسنى داك الوقت كامل، فهمتي. ها كيضيع لك الوقت على والو صافي. المهم جاتنا واحد la commande وحده اخرى الدراري دابا، هذا كاينه هنايا في الدورة، نمشيو ناخدو من عندو la commande الدراري. Le maître de sandwich سميتو. زوينين هاد السميات بحال هكايا كتحس بهم، فهمتيني. الناس بحثوا وقلبوا على السمية باش يدير شي سميه نيت. كنقول le maître de sandwich زعما هو مولاها. غنضحكوا نضحكوا الدراري مزيان. ال marketing راه السمية من بين الحوايج اللي كيجذبوا ال client، وداير داكشي ديال ال Coupe d'Afrique، فهمتي. الناس خدامين على روحهم. سير استاذي شوية انت ما فهمتكش انا. درتي الدورة شغني صافي. OK صافي خدينا la commande الدراري. المهم الاجواء ديال Coupe d'Afrique. هادي ما عرفتش فين هذا. انا جيت النسيمه ديال السعيد، المهم غنمشيو جيت النسيمه. كنا غاديين الدراري في الطريق ديالنا، الموطور عندي كيخرج الدخان ما فهمتش علاش، شحال هادي ما هزيتوش ما ضربتش بيه بزاف، يمكن داكشي علاش. المهم الدراري غنبارطاجي معكم ال lien، غتلقاوه دابا يا على هو التير، غتلقاه في les commentaires، ماشي في les commentaires، غتهودو تلقاه في description ولا صندوق الوصف باللغة العربية. غتورك على داك ال lien الدراري، ولكن قبل خصك تكون جامع الوراق ديالك، خمسة الوراق تقريبا. اول حاجة المقاول الذاتي الدراري، كيفاش كتدفع المقاول الذاتي العيبات. المهم هادشي راه déjà درتو، ولكن ما فيها باس حيت هاد الاسئلة كيبقاو يتعاودوا عليا، ومنها نجاوبوا الدراري اللي ما فيه ما يدخل يقلب على الفيديوهات الاخرين نجاوبوك السعيد، فهمتيني. المهم كما قلت لكم الدراري خصك خمسة اوراق. اول ورقة هي المقاول الذاتي. المقاول الذاتي راه عندها ال site ديالها الدراري، ساهله، دير اريد ان اصبح مقاول ذاتي في جوجل راه غتطلع لك، صافي كتدخل كتقيد، غتتبع التعليمات داكشي، غتخرج واحد ثلاثة ورقات تقريبا، ثلاثة ورقات الدراري اللي غتخرج، وهذوك الوراق من الاحسن وراه تقدر تدفعهم في البنكه مثلا اللي انت معاهم، يعني البنكه اللي داير فيها compte تقدر تمشي تدفع عليهم اللعيبات وصافي كدوز القضية مزيانه. كاين من الاحسن تمشي للبريد بنك حيت هما اللي متخصصين في ال plan، يعني هما اللي متخصصين، فهمتي. غير هي كتخلص وقيلا شي 29 درهم الى عندك ال compte معاهم، الا ما كانش عندك compte معاهم كتخلص وقيلا شي 49 درهم على ما اظن، فهمتي. ما عنديش الرقم exact، ولكن هادو هما المعلومات اللي عارف. المهم مورا ما فاش كتسجل كدير دوك ثلاثة الورقات، دي photocopie la carte ولا carte nationale بطبيعة الحال، ودي معاك التصوير، صافي. هادشي اللي كيحتاجو منك الدراري، فهمتيني، باش تقيد. كتعطيهم ليهم sur place تقريبا نفس النهار كيعطيك واحد الورقة، يعني هذوك الورقات اللي جبتي نتايا راه فيهم واحد البلاصة ديال reçu، الورقة الثلاثة اللي ديتي معاك كيقطع لك واحد اللعيبة وكيكاشطي داك ال plan، صافي كيولي valorisé، يعني كيولي عنده قيمة هذاك ال reçu، حيت بلا cachet ما تقدرش تدفع. صافي انت وجدتي دابا الورقة الاولى. الوراق الثاني عندك l'assurance ديال الموتور، نوقفوا في الضوء الاحمر عزيز. عندك l'assurance ديال ال moteur، carte grise. بزاف كيسولوني واش ضروري سميتي، بزاف الدراري كيسولوني على السمية واش ضروري خصها تكون سميتي. تسمحوا لي انا راه مريض ديال بصح، شي الكحبه باقا شاده فيا. بزاف كيسولوني واش سميتي خصني تكون سميتي الموتور. الدراري ما عنديش جواب محدد، ولكن اللي نقدر نقول لكم هو ان انا مثلا الحالة ديال ان الموتور ما كانش سميتي، ولكن كان في سميت الوالد ديالي، فهمتي. ما عرفتش واش حيت الكنية بحال قبلوها ولا اصلا هما تيقبلوا ال plan. المهم انت في كلتا الحالتين testé، ما عندك مخاطر واحد. الا كان الموتور ماشي في سميتك، كان في سميتك راه مزيان. المهم هادو هما carte grise و l'assurance ديال الموتور. بلاكا واش تكون ولا ما تكونش الدراري ماشي ضروري، ماشي ضروري تكون البلاكا، مازال في inDrive وداكشي كيطلبوا البلاكا ضروري تكون، فهمتي. دابا حنا ضربنا ثلاثة اوراق، دابا الفوتوكوبي يعني التصويره ديال la carte nationale كيقول لك صورها لنا recto verso واقيلا. واخر حاجة هي سميتها حسن السيرة الدراري. حسن السيرة راك مشيت تخرج ب 30 درهم، كيكون فيها الوقيته ديال 3 شهور، كيعطوك فيها 3 شهور ديك المدة، صافي. هادو راه كاملين الدراري، ملي غتجمعهم تحس براسك ناضي، هادشي تقدر ديروه في نهار ولا يومين كاع maximum. مازال هذيك حسن السيرة واقيلا كتخرج عليه يومين يمكن، donc يومين تقدر تدفع. كيفاش غتدفع الدراري؟ غتدفع بال lien اللي قلت لكم، هذاك ال lien ديال ال parrainage. اول امتياز فيه هو انك الحظوظ ديالك باش تقبل وافر، فهمتي. ثاني امتياز هو انك الا دخلتي غتاخذ على 190 درهم، فهمتي. كما انا غناخذ شي بركة على هذيك اللعيبة فيتك بشوية، donc win-win. هذه هي الاولى. وال lien ديال ال parrainage الدراري، راه الدراري اللي مدوزين الخدامة راه غيفهموا شنو هو ال lien ديال ال parrainage. ال lien ديال ال parrainage الناس اللي كيكونوا خدامين كيعطيوهم داك الرابط باش يشوفوا لهم الناس يكونوا زوينين باغيين يخدموا intéressés، غيدخلوا يخدموا معاهم، فهمتي. هذا هو اللي كاين، حيت في Glovo ما كيديروش لك entretien وداك التخربيق، يعني كتجيب وراقك وتخدم، ما كيشوفوكش انت شكون، كيشوفوك بالوراق، يعني ما كيشوفوكش ك profil واش انت قاد على هاد الخدمة ولا ما قادش. هذا هو ال plan السعيد. يلاه دغيا الضو الخضر خضر غير كيطفى. اما ديال هادو هما الوراق الدراري خاصينك. دابا هذاك ال lien ديال ال parrainage الدراري انت كتاخذ عليه 190 درهم، يعني الا دخلتي منه ملي غتبدا خدام غيعطوك واحد ال plan تكملو، غتاخذ 190 درهم، 190 درهم غتاخذ. الا كملتي وقيلا 210 ديال les commandes غتاخذ 190 درهم زايده، فهمتي؟ هذيك 190 درهم راه مزيانه، يعني الا كملتي 210، 210 تقدر تضربها في سيمانه نقولوا، فهمتي؟ الا خدمتي مزيان ولا 10 ايام كاع maximum، وكيعطيوك هذاك بحال التحدي انك خصك تكملو في شهر، يعني شهر توصل ل 210 commandes. هذا هو ال plan الدراري. donc دخلوا من ال parrainage باش تقبلوا في الخدمه، هذا هو الاهم بالنسبة لي انا. هما ديك 190 درهم تتبقى شكلية وصافي. حاجة واحدة اخرى الدراري غنطلبكم عليها، فهمتي؟ هذا طلب رسمي، فهمتي؟ مول المونتاج دير لي شي موسيقى تكون حزينة شوية حيت باغي ندوي معاهم. دراري انا في شكل زوين ياك، واصل 4960 واحد la chaîne ديالي officiellement، كاين خاصنا 40 واحد، الله 40 واحد الدراري. دير j'aime بعدا هي الاولى. دابا الدراري الكره عندكم، فهمتي؟ قربنا لصاحب هاد la commande. الدراري بلا ما تقولي على اللعيبة ديال اليد حيت راه خسرات ليا صافي، اصلا الشتا وداكشي ما بقيتش خدمت، ما بقيت استعملتها. هذا هو اللي كاين عازيز. انا دايز من حتى بنت خالتي اللي كانت غتفرج، تحياتي لبنت خالتي ولادها، يا سلام. صافي livré la commande عزيز، نديرو لها confirmer. ترى انا راه مريض اصاحبي، عرفتي؟ كنحس براسي، فهمتيني؟ ال chaos technique. يا الله، دابا غنحاولوا اننا نمشيو لسيدي معروف، يعني نرجعوا للولفه. حنا في غدينا الحياة غالبا غنرجع الدراري حيت ما عندي فين نمشي تما. جاتنا هاد la commande الدراري ماكدونالد، غادي نمشيو باش قريبا جيت عين الشقة السعيد. عرفتي فين؟ بارك الله السعيد. فما الدراري تقريبا راه جاوبتكم على اهم اللعيبات، بقات غير نهار ال formation كيفاش ال plan. formation الدراري تدخل تيعطوك ال box، ضروري خصهم يعطوك ال box، فهمتي؟ هذيك ال box كيسولوني الدراري واش كتخلصها من عندك، كيفاش ال plan؟ كتخلصها من عندك ولكن ماشي في نفس النهار. كتبدا خدام الدراري، كدوز 15 يوم كيقطعوا لك 100 درهم الاولى، 15 يوم الثاني عاوتاني، حيت من الكنزه لكنزه تخلص تقريبا على داكشي اللي شاط، فهمتي؟ واخا انت كتاخذ يوميا، يوميا كتاخذ الربح ديالك. donc عزيز هذيك اللعيبة كتخلصها على شطرين، يعني الشطر الاول 15 يوم الاولى والشطر الثاني 15 يوم الثاني، واي حاجة خديتيها. وبالنسبة للجاكيطه وال casque واللعيبات ما كتقدرش تاخذهم، انت كتضرب 2000 commandes الدراري عا باش كتقدر تاخذ دوك les produits. donc من الاول ما كتقدرش تاخذهم، هذا هو اللي نقدر نقول لكم. حاجة وحده اللي كتقدر تاخذها هي ال gilet والبوكسه، هادو ضروري كتاخذهم. عرفتي قبيلة كنصور لكم في فيديو الدراري شحال وانا داوي، في الاخر ما تسمع حتى حاجه. المهم livré ت commande، التقاطع ديال بوسكوره تدخل ليها وسيدي معروف نيرشور واللعيبات. ما كنبغي نحطوكم في ال position باش تعرفوني فين كاين الدراري. ايوا الا وصلتي حتى لهنا انت يا متابع زوين، فهمتيني؟ كتبغيني من واحد الناحية، يعني في الله في الله الدراري، اذا غادي دير ليا شي émoticône يكون مزيان. دير شوف دير موروكو، دير موروكو، دير موروكو السعيد، دير موروكو حسن لك، دير موروكو مزيان. حنا زوينين دابا يا جهة سميت هاد البلاصة، هاد البلاصة هادي ما عمرها وصلت ليها. عرفتي فين جابوني هاد الناس هاد؟ ترى انا راه حدا دار سميتو هذا. دار الضياف. شكون هما؟ ترى جيت بعيد، دابا غنحاول نقرب شويه. هذا هما الخايب في les commandes اللي كيكونوا بعاد، كتبعد على الحياه. كنقول السلبيات هو انك من كتمشي لشي بلاصة ما محركاش كتولي راجع انت فابور، فهمتي؟ ماشي بحال لا غتمشي لشي بلاصة مزيانه. المهم مؤخرا الدراري كما قلت لكم راه بزاف ديال الدراري دخلوا، surtout مع ال Coupe d'Afrique، الشتا، اللعيبات كيطيحوا في ال manque، كيدخلوا بنادم. والسعيد كاين شي وحدين هادشي كيخرجوا لك، كنقول لك ما كتعرفوش منين كيجي. المهم حنا دابا الدراري في الاخر ديال سيدي معروف، الدراري الاخر ديالها. نعاودو نرجعو المعقل، نقربو حتى ماكدونالد شويه. ولا استغربت علاش هاد la commande جابوني حتى لهنايا. السيدة خلصت وقال لي شي 17 درهم ولا شحال، يعني شحال مش عليها غاليه، كانوا يجيبوها من هنايا، ولكن ما عرفتش يقدر يكون هذا عاوتاني ما خدامش، ما كتفهمش. المهم السويقه هادي. الدراري الاجواء شوية ساخنه، المغرب ما بغاش تسحب منه الشتا، اللهم بارك. Coupe d'Afrique، التيرانات، لعيبات، كلشي في زك كنقول لك، ولكن الاجواء زوينه، فهمتي؟ واخا حنايا كنلعقوا في هاد الشيء هادي وما كتقدرش تخدم شويه، القضية صعيبه، ولكن ما عندك ما دير، كتحرك. داكشي علاش الدراري يدخلوا بزاف. عندي واحد la commande في برجر كينغ بغينا ناخذوها ونشوفوا الحياه. يلاه livrيت واحد ال commande الدراري 16 بوديزه، مشينا شي 7 الدراري تقريبا حنا. يلا لقيتيني livrيتها وما بغيتش نصور، كاين اللي ما كيبغيش يبان داكشي، صافي علاش نحرجوا الدراري. هذا ما كان عزيز، نlivriو هاد ال commande ونشوفوا الحياة ديالنا في غدينا عاوتاني. دابا كنتسنى في la commande الدراري يعطيوها لينا باش ناخذوها، بقى لنا تقريبا شي 2 دقائق، 2 دقائق. commande كبيرة خصني نتخلص فيها 252 درهم الدراري. عزيز ترى شله كنقول لك commande ديال بصح. شمس سطعت والجو جميل هذا اليوم، وفراشاتي قلنا هذا فصل الصيف، هيا بنا للنزهة هيا. حافظ هكاك فهمتيني، حافظ ما فاهمش. هذه غادي نمشيو بها السعيد، قال لك حتى النسيم ولا ما عرفتش فين نسيم، oui نسيم. Donc on va partir par là، فهمتيني؟ غادي نمشيو السعيد رومبة مستقبل، وغادي ندورو مع داك ce terrain ونمشيو. صافي دابا انت فهمتي الشامه ديالك، تليفون تديرو في الجيب ديالك الايسر باش تقدر تجبدو حيت كتسوق بالايمن، فهمتيني؟ الدري قبيلة اللي هز معنا داك 16 بوديزه، تحياتي لك صديقي، كنتي انت والاخ ديالك، والله يسهل على الاخ ديالك يتحرك ان شاء الله. هو هادشي اللي كاين، ما عرفتش السمية ديالو. المهم الدري كان معنا في 16 بوديزه، راه هو راه اللي شاف الفيديو راه غيعرف راسو. وليت كنتلاقى مع الدراري بزاف، الدراري اللي كيتفرجوا، وهذه شي حاجة زوينة صراحة، كتحس ب l'impact ديال الفيديوهات، سواء بنادم غيخدم في هذه الخدمة، سواء بنادم عجبتيه يتفرج في اللعيبات، فهمتيني؟ شي تيفرح الدراري وتيخليك تصور فيديو واحد اخر وت inspirer دراري واحد اخرين يخدموا. انا عارف هاد الخدمة زعما لا تستحق نضخموها ونحجموها لديك الدرجة ديال انها راه يعني، ولكن كتبقى واحد الحاجة اللي يقدر بنادم يديرها محدو ومريح، فهمتي؟ و surtout الدراري اللي عندهم ماطر، فهمتي؟ هذا هو اللي كاين عزيز. كنبغي لكم الخير، هذا ما كان. كاين اللي ما كيعجبوش الطريقة ديالي، ولكن داكشي على رؤوس الاصابع. كاين شي وحدين كيقول لك لا انت. خاصك دوي جدي، ما تكونش متصنع. وانا هادشي ما كنعرفش ليه صراحه، غنتصنع الا دويت جدي، حيت ما يمكنش انت باغي توصل واحد المعلومة ونبقاو نقولها بحال رايحين في البرلمان. لا، راه خصها تكون funny شويه. غنوصل لك المعلومه. وكاين des commentaires الدراري، وحق الله الا كيبورشوني ملي كنكون نقرا فيهم. انا نطلع لكم واحد ال commentaire مؤخرا قريتو، الدري واقيلا راه ما دايرش السمية ديالو، ما كنعرفو ما حتى حاجه، خدام تا هو في Glovo. قال لي راه كنتفرج في الفيديو تنحس ب l'énergie وكنخرج عاوتاني نخدم، حتى كطلع لي في راسي. ولكن يمكن وقيلا حيت كتبين ليه ان راه كدوز moment زوين، العيبات كتضحك، طلقه تسرح، فهمتي؟ يعني بنادم من طوبيس، ها الطوبيس، فهمتيني؟ 70 طوبيس كاين هنايا. ايوا حصلنا هنا استاذي، حنا غادي نديرو لهم ديك اللعيبة ديال، فهمني. ولكن دابا هنا خصك تخرج، ولكن sinon بقينا تمايا، فهمتونا الدراري؟ يعني l'énergie اهم حاجة بالنسبة لي انا، وانا نبارطاجيها بواحد الطريقة ديالي وتكون مختلف عن الناس الاخرين، حيت ما يمكنش نكونوا كاملين كنتشابهوا بزاف. الطوبيس اخويا كنخاف منه انا. سير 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 اخويا، سير سير، الله يسالم. كنحملش هاد السوقان بحال هكا. وعلى الشمس، وعلى الشمس، وعلى الشمس السعيد، غتكون ضاربه فيكم حتى نتوما الدراري. يعني الطوبيسات هادو تخاف منه. ها هو الاخر تا هو 70 طوبيس. واه double طوبيسات. سير اخويا سير. هاد السوقان هذا ما فهمناش حنا، والله ما فهمناش. الطوبيس اللي فيه double شوية صعيب في السوق، الله يحسن العوان لهاد الشيفورات. المهم حنا عاي فوتنا، الله يسهل عليه، عامر، الله يسهل عليه، نفوتوه والرحيم الله. صافي فتناه الحمد لله. زوينين، سمعتوني الدراري؟ يعني اهم حاجة الا كنت تخدم، خدم ب énergie و moral مزيان، طبق القانون ديالك يا عزيز، فهمتي؟ هذا راه ملي كنصور راه تنصور لكم انني القانون اللعيبات، نقدر انا انسان كنخطا، نقدر ندوز في الليموني الحمر بعض المرات، ولكن هذاك الشيء ماشي هو اللي مزيان، فهمتي؟ تخدم بشوية عليك، بشوية على الواحد، يعني بنادم يجيب ديك اللعيبة ديالو في النهار، ولكن الصحة الجسدية والنفسية ديالو خصها تكون مزيان. الناس هما الاولين بطبيعة الحال. معلم لا علينا كارو الشيء، يعني هذا من الناس اللي ما حياة ما والو. اسمح لي عبد الغني، الله يرضي عليك اودي، معلم الطاكسي خصو يكون شو ال placement ديال الموتور. حنا غادي ندورو عزيز والطاكسي الحمراء ديما مغرب، وان شاء الله غنربحو الكاميرون. ترى غنتسطاو ولا ما ربحناش. اسمح لينا استاذي، تحياتي لك. بنادم حتى كيخرج كنقول لك. ها هو الحب كما قاتل، ها هو هز معاه الصديقة ديالو. فهمتيني؟ يعني الحياة الأسرية. غنمشي لهاد البلاصة غنليفري فيها commande الدراري، ولكن غالبا ما غتجينيش commande وحده اخرى، حيت هاد البلاصة هادي ميتة الموت السعيد، الموت دودان هذا زوين. حلينا ابراهيم معلم، راه عزيز عليا نبقى نقلب السميات عباد الله في هاد المرض هذا ما بغاش يحيد، ولكن كلشي زوين. اللي فاهمك تقول لي عبد القادر يقول لك نعم عادي. سميت la résidence. دابا تصور هاد la commande تمشي وما تلقاش مولاها، هو راه ما غاتخلص حتى لعبه من جيبك، ولكن الاشكال ديال انك غتبقى واحدة في ال commande كبيرة ما عندك كيف دير ليها، خاصك ترد ليهم، باش ترد ليهم خاصك واحد 10 كيلومتر. ايه مشكل. مازال الا كنتي كتعرف شي واحد ولا شي حاجة تقدر تحطها ليه لما يجي عندك، ولكن غالبا ملي كتكون خدام كترول كنقول لك عزيز. donc قربنا، نتمناو ان شاء الله نتلاقاو مع هاد la commande. المهم خدينا الفلوس الدراري، ليفرينا la commande، يعني لقينا من الناس ما داروش لينا لعيبة في الشعيب. وهذا الكرسي هذا راه غيبقى بحال هكا، البراكه ديالو دايرة بحال هكا. انا كنخاف من العين. على هذا المنظر الجميل، الشتا نورات الحياه، فهمتي؟ الدنيا كلها خضراء. السي فما كنجيب شي commande هنايا، كنجي لهاد البلاصة هادي نتامل شويه، واحد 5 دقائق ونعاود نرجع، حيت هنا ما غتجيك la commande لا والو. المهم الدراري، حاولت نذكر من ليكم الوراق اللي يخصوك اللي باش تخدم في Glovo، وكيفاش كيدوز اللعيبات، كي ملي كتخدم، داكشي راه حاولت نجاوب عليه. نتمنى ما نكونش نسيت شي حاجه. وهادشي اللي كاين الدراري، بارطاجيو معكم الطبيعة مرة مره، طبيعة ربيعه. voilà البلاصة السعيدات، البلاصة هي اللي باقي ما بناوش هنا. الدنيا كي دايرة السعيد، هذا راه ما ديال الشتا، هذا ماشي شي حاجة خايبة من الهيه. سيف سيف enfin جديده. هاد الارض هادي ما غتبقاش، هاد المتنفس. شو الناس راه كيجيو هنا يريحوا اللعيبات. ايوا صافي، هادشي اللي كاين. كان معكم عزيز، نتمنى يكون عجبكم الفيديو الدراري. صافي حتى لهنايا انت راك في شكل زوين، والله يسهل عليكم الدراري كاملين. نتمنى يكون عجبكم الفيديو. تحياتي.